السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نحضر معكم الكيكه اللي حققت ملايين المشاهدات. كتجي رائعه الصراحه، تستحق التجربه. شي حاجه اللي زوينه بزاف بزاف، كتجي مسقيه وهشيشه، كتذوب في الفم. اللي غادي يذوقها عندكم غادي تجيه مختلفه على المعتاد، وخصوصا دابا هي وقت الماندارين والبرتقال. ما تنسوش انكم تحضروها ونبداو على بركه الله. بالنسبه للمكونات، عندي 3 ديال البيضات الحجم ديالهم صغير، اولا ديروا 2 كبار. عندي كاس ديال سكر سنيده، رشه ملح، ساشي ديال سكر فاني. وهنايا عندي كاس ديال عصير البرتقال، كاس الا ربع ديال زيت نباتيه، 2 الخمارات المجموع ديالهم 16 غرام. وعندي الدقيق 270 غرام، انا غادي نعبرهم معاكم. هنا خديت الكاس ديال الخلاط، ضفت ليه هذيك الرشه ديال الملح. وهنا غادي نبدا نجرب البيض اللي عندي. كيف ما قلت لكم 3 البيضات اللي صغار، الا كانوا كبار ديروا غير 2 كافيين. بالنسبه للمول اللي القطر ديالو 24 سنتيمتر، ضفت داك كاس ديال السكر سنيده، ومع هذاك ساشي ديال سكر فاني. وغندير المكونات ديالي تخدموا مزيان في الكاس ديال الخلاط. في الاول كيكون اللون ديالهم اصفر، من بعد غادي يولي اللون ابيض. صافي كنخلي واحد شويه، كنحبسوا الخفق تقريبا واحد 3 ديال الدقائق. صافي هنا غادي نضيف كاس غير مملوء، كاس الا ربع، ما يعادل واحد 70 مليلتر ديال الزيت نباتيه، اللي غادي نطربوا غير واحد شويه، غير يمتازوا لنا مع بعضياتهم، ما كنبالغوش بزاف. صافي ناخذ واحد الاناء نديروا فيه المكونات ديالنا. واحد النصيحه، ما كنضيفوش عصير البرتقال في الكاس ديال الخلاط، والا غادي تخرج لكم الكيك من الداخل اللون ديالها بني. البرتقال بلا ما كنحاولوا اننا نخدموه في الخلاط، يعني كنضيفوا هكذا على باقي المكونات، وغادي نبدا نطرب بكل سهوله. صافي هنايا باش غادي نكه المذاق ديال، غادي نزيد نغمق المذاق ديال البرتقال والحامض. غادي نضيف قشور الليمون الحامض، غير ضيفوهم مع البرتقال راه كيعطيو مذاق هائل. صافي هنايا حكيت قشور ديال الليمونه حامضه، وهاد الليمونه حامضه راه غادي نعصروها في الاخر. صافي مباشره كنبدا نضيف الدقيق. هنايا ضفت الكاس الاول ديال الدقيق، كنطرب المكونات ديالي واحد شويه كيمتزج ليا داك الكاس مع باقي المكونات. مازال غادي نضيف الكاس الثاني، انا راه الدقيق راه ديجا مغربلاه، وهكا كنبغي مازال نغربلو. كل ما غربلنا الدقيق كل ما كيخلي الكيك ديالنا كيجي مهوي، ما كيجيش مدقس. وهنايا ضفت 70 غرام، يعني 270 غرام ديال الدقيق. الا ضفتو غير، الا درتو غير 2 بيضات كبار، ديروا غير 250 غرام ديال الدقيق، باش ما تجيكمش مدقسه ولا شي حاجه. هنايا ديك الليمونه حامضه اللي كنت حكيت عصرتها في العصاره، وهنايا ضفت دوك 2 خمارات المجموع ديالهم 16 غرام. الا عندكم خماره فيها 10 غرامات ديروا 2 ماشي مشكل. هنايا ضفت لها داك عصير الليمون الحامض، وهنايا كيعطيني واحد التفاعل اللي زوين. ديجا ضروري في الاول البنات حاولوا تدهنوا المول ديالكم بالزبده ورشوه بالدقيق. انا ما نكذبش عليكم نسيتو، حيت دابا مني غسلته وحطيته يستقطر على بالي انني بحال اللي دهنته ورشيته بالدقيق. هنايا عاده كنرشو بالدقيق، دهنته مزيان بالزبده، راهي ما بانتش لكم في الفيديو. صافي والخليط ديالي كيكون بهذا الشيء، كنوريه لكم بسباتولا. ما كيكونش ثقيل وما كيكونش خفيف، كيكون عادي. الا كنتو غطيبوه في الفرن الكهربائي ضروري سخنوه من قبل. شعلوه غير واحد، مني تبداو تضيفوا الخمارات شعلوا الفران يسخن غير واحد 5 ديال الدقائق، درجة الحرارة 200 من الأسفل فقط. بالنسبة لي غادي نطيبها في الفرن ديال الغاز تيفولي. صافي هنا الكيك ديالي غادي نخبطها واحد شوية ونحطها في الفران، نار مهيلة، ما كنسخنوش من قبل. أنا غنوريكم النار. هنايا السيرو باش غادي نسقيها، كاس ديال عصير البرتقال أولا الماندارين. هاد الكيكة راه ديروها باش ما بغيتو. وغنضيف لها واحد المعلقة ونصف ديال السكر فقط، ما تضيفوا لا نشا لا حتى شي حاجة. غنحطهم فوق النار، غير غادي يطلع واحد الغليه، غير مره واحده. صافي غادي نطفي عليها النار ونخليه يبرد. هنايا الكيك ديالي من بعد ما دازت 40 دقيقه حليت عليها الفران، ما كنشعلش من الوجه ديالها، من الاسفل فقط. هانتوما الوجه ديالها راه طافي، والاسفل كتكون النار مهيله بهذا الشكل. خدات معايا تقريبا واحد 45 دقيقه، حيت المول صغير يعني وفيه 24 سنتيمتر، يعني كتزيد تاخذ شويه ديال الوقت. خليتها حتى تحمرات على خاطرها، ما كنشعلش النار من الوجه ديالها، كتولي بهذا الشكل هذا. صافي هنايا الكيك ديالي من بعد ما خرجتها غادي ندير فيها واحد الثقوب هكذا بسكين اولا بشي عود خشبي، وغادي نسقيها بداك السيرو اللي كنا درتو فوق النار. ولكن راه من بعد ما حيدته من فوق النار صفيته في واحد الصفايه ودرتو في هذا الاناء، ومني دفا درتو في الثلاجه.
يعني حتى برد تماما. دابا راه الكيكه سخونه، يلا خرجتها من الفران والسيرو راه بارد. يعني ضروري كيكون هاد المعادله، الكيكه سخونه والسيرو بارد باش يشرب لينا السيرو، باش الكيكه تشرب لينا داك السيرو. صافي هنايا ما كنخليوهاش ترتاح في المول. من بعد ما ساليت هذيك الكميه اللي عندي ديال السيرو، غادي نقلبها مباشره، ما تخليوها لا دقيقه لا جوج، مباشره غديروا واحد الشبيكه. الا ما عندكمش بحال هاد الشبيكه اللي عندي، خذوا شي شبكه ديال الفران، حطوها فوق الكيكه ديالكم وقلبوها، اولا شي طبسيل طبق التقديم اللي بغيتو. كنضربها هكذايا واحد شويه، نضربوها من الجوانب بهذا الشكل اللي كتشوفوا معايا. صافي كتحيد لينا المول بكل سهوله. شوفوا النار، شوفوا عفوا الدخان راه كيبان لكم في واحد الجنب، يعني هذا كنبين لكم ان الكيكه راه سخونه والسيرو بارد. صافي هنايا شوفوا معايا الكيكه كيفاش كتجي اسفنجيه، كتقيسوها عرفتي واحد الفشفشه فيها خطيره. البنات التزموا عير بالطريقه والمكونات، وان شاء الله غتجيكم واحد الكيكه اللي تعجبكم. وتبقاو دائما تحضروا، خصوصا دابا يا الموسم ديال المندرين والبرتقال، هكذا الحمضيات كاملين، حتى الحامض تبارك الله موجود. انا الصراحه هذه احسن كيكه كنحضر، جاني مذاقها زوين ومختلف وكتجي لذيذه. وهذيك السقيه اللي كنسقيوها كتجي بحال شي جينواز، كتجي رائعه. جربوها ان شاء الله وغادي تعجبكم. هنايا زينتها غير بالمربى ديال المشمش وشويه ديال الكيك ديال الكوك. تلفاتني الكيكه ديال الكوك المبشور اولا جوز الهند المبشور. وكنحصلوا على هنا راه مازال دافيه، ولكن كان الابن ديالي الصراحه برزطني، صافي شافها خاصو منها طريف، حاولت انني نقطعها باش تبرد على اتساع. شوفوا معايا الشكل ديالها كيفاش كتجي. غادي نقطعها ونحطها في واحد الطبيصيل اولا طبق التقديم، كتقطعوها بكل سهوله. نتوما كتقطعوا فيها وهي كتبان لكم انها رطيبه، يعني مختلفه على المعتاد، رطيبه بزاف. شوفوا انا كنقطعها وهي كلها كتحرك، يعني انها مفشفشه ورطيبه، تستحق التجربه. من الافضل خليوها حتى تبرد تماما عاد قطعوها. غير هكذايا حيت رطبه كتبغي حتى تبرد، يعني حتى تبرد وتشرب داك السيرو مزيان. هكذا كتجي في التقديم البنات. راه الشكل ديالها لا حطيتوها في الطبيله راه كتبان شي حاجه اللي متميزه، وكتبان ان اللي صيبتها تبارك الله عليها حادقه. كتبان واحد الكيكه خطيره الصراحه. الخلاط كيصرع الكيكات وكتجينا بهذا الشكل. كنتمنى ان شاء الله تجربوها وتجيكم في حال هذا الشكل كيف ما جاتني انايا. هنايا مازال غادي نقطع طريف، راه قطعته كيف ما قلت لكم صافي التكال. وهنا غادي ضروري نتناولها معكم باش تشوفوا الشكل ديالها كيفاش كتجي، شي حاجه اللي زوينه بزاف بزاف. ما تنساوش بارطاجيوه مع احبابكم واصدقائكم. وصلوا لي الفيديو لاكبر عدد من اللايكات باش نعرف انه عجبكم. وما سخيتش بكم كيف ديما. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.